السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر علي من موقع English to Fun. النهاردة إن شاء الله هنحل شوية exams كده من كتاب العمالقة Giants، اللي هو exams booklet. كان نزل PDF كده هدية للطلبة والمعلمين من مسترنا العزيز مستر أحمد الضيفي. فإن شاء الله هنحل اللي نقدر عليه من البوكلت ده. هو عموما البوكلت فيه اختبار السودان 2019 وتجريبي أول وتجريبي تاني و12 اختبار كتاب تدريبات. أنا هبدأ باختبار السودان وهكذا، هفضل ماشي لغايه يوم الامتحان. تمام، لغايه يوم الامتحان اللي اقدر اعمله هعمله معاكم لغايه يوم الامتحان. وان شاء الله في مراجعه ليله الامتحان على القناه هنا ان شاء الله. هيبقى في فيديو او 2 أو 3 في ليله الامتحان كده بيلخص المنهج مثلا، بنجيب اسئله مهمه وهكذا. يعني احنا معاكم لغايه ليله الامتحان ان شاء الله. في حاجه كمان حبيت اقول عليها، اني هنا تم حذف قطاع الفهم، فانا مش هجاوب قطاع الفهم هنا غير لما الاقي قطعة فهم صعبة او فيها حاجة مهمة. ان شاء الله هنزلها في الفيديوز. يلا بينا نبدأ بقى. نبدأ بامتحان الثانوية العامة اللي جه في السودان. Number 1, choose the correct answer from A, B, C or D. 1. My friend has recently spaced a prize in a poetry completion. طبعا هو عايز يقول competition لان كلمة completion يعني اكمال، بس احنا حرصنا ان احنا نجيب نفس اللي اتكتب في الامتحان. اكيد دي غلطة، يعني قصده competition مسابقة. طبعا احنا قلنا يكسب جائزة اسمها ايه؟ win a prize، يبقى الاجابة won a prize. خلي بالك هنا my friend ده مبني للمعلوم الجملة عشان ده الفاعل، تمام؟ فنقول won. طب لو كانت مبني مجهول هنقولها was awarded، تمام؟ او has been awarded، او ايا كان الايه، ايا كان الزمن. تمام كده. يبقى my friend has recently won a prize هي my friend has been مثلا awarded a prize. يبقى لازم نركز في النقط دي عشان ممكن تجيلنا في الامتحان. Number 2, the noise outside، الضوضاء بره has made me space so I couldn't concentrate، عشان كده ما قدرتش اركز. يبقى اكيد جعلتني ايه؟ واحد يقول لي يا مستر احنا خدنا ميك وميد مفعول به بعده ايه؟ بعده على طول مصدر فعل، تمام؟ وممكن كمان صفة. طب هو جاب صفة اللي هي confused و confusing ومصدر فعل. طب انا اختار مين؟ بص ركز معايا كده. كلمة confused ده verb، والverb ده transitive يعني ايه؟ يعني متعدي لمفعول. يعني معناها بالعربي يحير. to make someone feel that they cannot think clearly or don't understand، يعني يحير. تمام كده؟ فمش هيمشي اقول ان الضوضاء في الخارج جعلتني احير، لا اكيد جعلتني متحير. اذا هتبقى ايه؟ confused اللي هي مفعول به confused. لكن confusing يعني محير، تمام كده، اللي هي ايه؟ فاعل. يعني هقول مثلا this question is confusing، محير، هو اللي بيحيرني، فانا I am confused. Number 3, it is important for people to space their work life from their home life. نفس الجمل بالنص خدناها قبل كده، اللي هو تفصل حياتك العملية عن حياتك الشخصية، يبقى separate. قلنا ده فعل تبقى نطقه separate، لكن لو adjective هيبقى separate. Ahmed is really spaced about his university course. He can't wait for the beginning of the term. يبقى Ahmed is really enthusiastic about. كلمة magnetic يعني مغناطيسي، aquatic يعني مائي، كلمة fanatic يعني متعصب ودي noun، تمام؟ بس كلمة fanatic مش بيجي بعدها حرف جر نهائي. هتقول he is مثلا a football fanatic، يعني هو ايه؟ مشجع كرة متعصب. وينفع نطلقها على الدين، يعني متعصب دينيا، يعني قريبة من كلمة extremist. Number 5, her work not had taken up much of her personal life is still appreciated today. واضح ان دي جملة اعتراضية، يعني في relative clause هنا، وهنا بيتكلم عن الwork يبقى غير عاقل، يبقى which had taken up much of her personal life. Number 6, my father always says that we should never space one while one is talking. واضحة جدا، نقاطع أحد عندما يتحدث، يبقى interrupt. If you want to see the doctor you will need to make an appointment. دي واضحة جدا. The ambassador is a space representing his country in a foreign country. يبقى أكيد الامباسsador يا ترى journalist ولا technician، diplomat ولا director. واضحة جدا إن هو diplomat.
Number 9, a space is someone who writes reports for a newspaper, a radio station or TV. يبقى المراسل correspondent، لأن الدكتور ولا السكرتيري ولا الديركتور ما بيكتبوش تقارير. The teacher told us that the earth space around the sun. طبعا احنا قلنا طبقا للمنهج أي حقائق علمية ثابتة في التحويل الكلام إلى غير مباشر يبقى مضارع بسيط. تمام كده؟ عندي 2 مضارع بسيط، go goes، اكيد هنختار goes عشان the earth كأنها it. She asked him what space since he left school. واضح ان الكلام كان سؤال مباشر حولناه لغير مباشر، يبقى اي صيغة سؤال هتروح خلاص، يبقى had he been doing راحت. هنا صيغة جملة ولكن ماضي مستمر، وانا مش محتاج ماضي مستمر هنا خالص لان السنس كان اصله قبله مضارع تام مستمر او مضارع تام بس، فيتحول الى مضارع او ماضي تام مستمر. had been doing. Number 12, for me بالنسبة لي a park with trees is the space place for a picnic. هو عايز يقول المكان المثالي، يبقى ideal لأن هو محتاج صفة، لأن idealist اللي هو الشخص المثالي نفسه، أنا مش محتاجة هنا. idealistic برضو الشخص المثالي ولكن هنا صفة مش اسم، يعني كلمة idealist تساوي بالظبط idealistic person. idealism اللي هي احنا قلنا مثالي، يبقى المثالية نفسها idealism. Number 13, let's play a game in the space between lessons. هو عايز يقول نلعب لعبة في الفسحة ما بين الدروس أو للراحة، يبقى break. خلي بالك break دي يعني فرام. Number 14, I space 18 next Monday. طبعا دي حقيقة عمرية في المستقبل فهتبقى will be. Many modern poems don't follow the space of traditional poems. هو عايز يقول يعني تتبع القواعد والقوانين بتاعت القصائد التقليدية، يبقى follow the rules. We ran to the station but it was space vain. The train had already left. يبقى أكيد دون جدوى. It was in vain. في مصطلح تاني معناه دون جدوى اللي هو to أو of no avail. يعني مثلا هقول we search the whole area but all to no avail أو of no avail. تمام واضح كده؟ يبقى to no avail or of no avail. Number 17, it was space a boring film that I fell asleep before the end. واضحة هنا مباشرة جدا، يبقى عندي صفة مع اسم وبعد ذات يبقى such a boring film. Number 18, a space station will space the earth. يبقى تدور حول الأرض. احنا قلنا يدور حول شيء اسمه orbit لكن يدور حول نفسه يعني spin. Number 19, the space of the experiment surprised everyone. وعايز يقول نتائج التجربة يبقى the result of the experiment. Wait there and I'll space someone to help you those bag. في to عندي هنا يبقى أكيد مش تمشي let ولا make ولا have عشان دول عايزين مصدر، يبقى I'll get someone to help you أو help you those bags. I advised her space start revising for the test. يبقى هنا to أو not to طبعا واضحة دي حاجة كويسة، يبقى to start revising before أو for the test. The pyramids are the most famous space in the world. طبعا أكيد مش landfills ولا landslides ولا landlords، يبقى تبقى landmarks. 23 بيقول did you remember space my letter؟ قال له oh I completely forgot. طبعا هنا بيقول له هل تذكرت أن ترسل خطاباتي، مش هل تذكرت عملية الإرسال. يعني معناها كان قاعد في سياق مثلا معين فبيقول له ان انت بعت الخطابات، فقال له لا بس هو كان بعتها اصلا فانت فاكرها ولا لا ده حوار كبير قوي، لا خلينا في الحوار المباشر. لو هل تذكرت ان ترسل تمام يبقى عملية الارسال لم تتم، يبقى did you remember to post. تمام كده؟ لكن لو حد يقول لي ليه بوستنج يا مستر ما تمشيش هنا، ده حوار كبير بقى، لازم تفترض سياق بقى والكلام ده كله، واحد يسأله سؤال تاني. طب ما هو واضح جدا من السياق ان هو هل تذكرت ان ترسل يبقى to post.
Number 24, I spaced to say at home because I was ill. يبقى I had to stay واضحة جدا، ده ماضي والباقي كله مضارع. غير المعنى بيقول اضطررت أن أبقى في البيت لأني كنت مريضا. Her watch space have cost a lot of money. It is made of gold. Made of gold. يبقى أكيد، يبقى ده استنتاج مؤكد. يبقى her watch must have cost. A space grows on a plant or tree and has seeds inside. أكيد fruit، الثمرة أو الفاكهة. If you mix yellow and blue you get، عشان دي zero conditional if. I wish I space where my friends are. يبقى أتمنى أن أعرف يبقى هنجيب ماضي بسيط اللي احنا قلنا wish. لو أنت عايز ماضي، عايز مضارع يبقى ماضي. لو أنت الأمنية اللي أنت عايز تتكلم عنها كانت في المضارع هتجيب ماضي بسيط، كانت في الماضي تجيب ماضي تام، في المستقبل would أو could. يبقى هنا الإجابة I wish I knew، محتاجين ماضي بسيط. We cannot see ultraviolet. طبعا ultraviolet أكيد rays، أشعة فوق البنفسجية، but they can still damage our skin. Alexandria is in the space of Egypt. احنا قلنا يا إما in northern Egypt أو in the north of Egypt. نيجي بقى ل the novel The Prisoner of Zenda. Number 1, who did the innkeeper in Zenda support؟ احنا فاكرينها ال old lady old women اللي كان بتدير المكان، قالت ان هي بتحب اكتر مايكل لان هو عايش معاهم وكده، لكن الكينج تقريبا مش عايش معاهم. تمام. Why didn't Sept shoot Michael at the fork؟ يا ترى as he was afraid ولا as he wasn't sure ولا as he liked him ولا as it wouldn't help the king؟ أكيد as it wouldn't help the king. تمام. يبقى why didn't Sept shoot Michael at the fork؟ يبقى as it wouldn't help the king. طبعا the real king. Number 3, why did the poor people in the capital want Duke Michael to be the king؟ ليه الناس الفقراء محتاجين الدوق مايكل هو اللي بيبقى الملك؟ طبعا احنا عارفين عشان كانوا محتاجين تغيير لان هم كانوا فقراء وكده. يبقى they wanted things to change. طبعا they wanted things to stay at the same، لا يبقى خلاص الملك كده كده هيفضل موجود وهيسيب الحاجة زي ما هي. they thought he was a lazy man. طبعا غلط. they wanted a war with the king. غلط طبعا. Number 4, why was Rasindel very careful when he talked to Princess Flavia؟ ليه راسندل كان كيرفول؟ طبعا عشان خايف انها تعرفه ان هو ال pretending king. يبقى she might realize that he wasn't the real king. يبقى she might realize، ممكن تدرك that he wasn't the real king، ان هو ما كانش الملك الحقيقي. Questions بقى. Number 1, Rupert had no principles and was a bloody man. What do you think؟ طبعا انا هجاوب على النقطتين دول، had no principles و bloody man. هجاوبهم ازاي؟ نقول مثلا he had no principles because he planned to betray his master. يخون سيده اللي هو الدوك مايكل. اي نعم الدوك مايكل كان وحش لكن احنا ملناش دعوه بالكلام ده، احنا لنا دعوه ان هو had no principles. He was، طب بالنسبه bloody man he was a bloody man امتى بقى؟ because he tricked Rasindel and stabbed him on his shoulder. تمام. Also he killed his master، وكمان قتل سيده. طيب number 2, how was Sept frustrated by Michael's clever plan which Johan told them؟ ازاي كان سبت محبط بواسطة الخطة الماهرة بتاعت مايكل اللي جوهان اخبرهم هذه الخطة؟ ايه الاجابة بقى؟ يبقى he told Rasindel that he would stay to be the king as there wasn't any hope، ما كانش في امل to rescue the real king. تمام. يبقى قال له هتبقى الملك، هتفضل الملك المتظاهر. ليه بقى؟ عشان ما فيش امل ان احنا ننقذ الملك الحقيقي، فده جاب له احباط. Number 3, why did the duke want to marry the princess؟
طبعا عشان يبقى شرعي to be a legal king، عشان يبقى ملك شرعي as his mother wasn't royal، لأن والدته ما كانتش ملكية أو من أسرة ملكية. Number 3, finish the following dialogue. Maher asks his brother Mustafa to lend him 100 pounds to buy his friend a birthday present. طبعا انت هتقرأ المحادثة الأول، اقرأ لي المحادثة الأول عشان هجاوب على طول. تمام. نيجي بقى أول حاجة، بيقول ماهر بيقول would you mind doing me a favor؟ هل تمانع لإسدائي خدمة؟ تمام. قال له I don't mind at all dear brother، مش همانع يا أخي العزيز. but وكان في سؤال إجابته I wonder وتكملة. طبعا واضح جدا عايز يقول له ممكن أساعدك إزاي مثلا، أو إيه الخدمة اللي أنا ممكن أقدمها لك. فقال له أنا أتساءل لو هتقدر تديني 100 جنيه. تمام. نحاول الكلام ده بالإنجليزي. بيقول I don't mind at all dear brother but how can I help you؟ أو what favor do you need؟ تمام كده. يبقى number 1 how can I help you، أو what favor do you need. if you can. or number 2 I wonder if you can lend me 100 pounds. فقال له 100 pounds what do you want that money for؟ محتاج الفلوس دي ليه؟ فجاوبوا اكيد عشان يعمل حاجه. طبعا السياق ما فيهوش حاجه معينه عشان نجاوبها، فهنختار اي حاجه. مثلا هنقول مثلا I want to buy a present for my friend. فقال له but our father gave you 150 pounds last week. فسأل سؤال كان إجابته yes he did، يبقى أكيد سؤال مزيل. يبقى هنا gave هنطلع منه فعل مساعد did، فتبقى didn't he عشان father. didn't he؟ فقال له yes he did but I spent it all، يعني أنا صرفتها كلها. يبقى رقم 3 تبقى I want to buy a present for my friend for my mother. بلاش father لأن هو بيسأل أو يطلب منه الفلوس. وهنا طبعا number 4 سؤال مزيل didn't he. فقال له yes he did but I spent it all، بس أنا صرفتها كلها. فكان في سؤال من مصطفى. ماهر قال له as soon as I can، بمجرد ما أقدر. next month perhaps، ممكن الشهر اللي جاي. يبقى مثلا إمتى تقدر تردهم. تمام. يبقى نقول إيه when will you be able to pay them back أو pay it back، اللي هي الفلوس. ما ينفعش أقولها them، هنقول it. يبقى when will you be able to pay it back. وممكن نسهلها أكتر نقول when can you pay it back. تمام. فقال له as soon as I can next month perhaps. فقال له well حسنا خلاص كده اطمنه. فيقول له مثلا here you are، تفضل. Number 4 write a paragraph of 120 words on 1 A youth and spare time، يعني الشباب ووقت الفراغ. never too old to learn، يعني معناها لست بكبيرا في السن لدرجة أن تتعلم. أنا هختار never too old to learn، وهجيب لكم باراجراف كويس جدا على never too old to learn. Many people assume that skill development، assume يعني يفترض. طبعا ممكن نقولها بالأمريكان assume. Many people assume that skill development is age sensitive and only applies to those starting their career or looking for promotion. طبعا أنا بدأت الباراجراف بفكرة عن الكلام اللي هتكلم عنه، اللي هو السن، والسن لما تكون كبير وكده في السن العضو وهكذا. تمام. فالسطر الأول تقريبا اللي أنا قلته ده عن الموضوع ده. يبقى many people assume that skill development is age sensitive and only applies to those starting their career. تمام كده. This is really not the case. It is always a good idea to nurture معناها يعني يرعى أو يطور. تمام. your skills relevant، يعني ترعى مهاراتك بأن تكون relevant، لها علاقة to your chosen career. If not just to keep you ahead of the game but also it's not just to keep you ahead، يعني مش هتساعدك في انك تستمر في الموضوع but also to keep you your mind active and sharp.
ده اول باراجراف اتكلمت عن الفكره الرئيسيه عن الموضوع. اجي بقى للبادي او صلب الموضوع. In fact, as an older student you will have some definite advantages over your younger counterparts. هنتكلم بقى عن مزايا بقى انك تبقى كبير، بقى انك كبير في السن بقى تدي لك افضليه عن نظرائك اللي هي counterparts، عن نظرائك. تمام. There is no proof that says older learners ان المتعلمين الكبار في السن are better than younger students، اكبر من او افضل من الطلاب الشباب. But those who take further study later in life do so under a different set of circumstances، يعني ظروف مختلفة. تمام كده. that force them to be more efficient in their studies. طبعا انت مش شرط تكتب نفس الباراجراف ده، انا بديك افكار. تمام كده. Just knowing that learning is what you want makes it easier to motivate yourself. يعني بس انك تعرف ان التعلم is what you want، تعلم الشيء اللي انت محتاجه لوحده، وده فعل الجملة، makes it easier، تجعلها او يجعله اسهل، يجعل الامر اسهل. to motivate، لكي تشجع او تحفز او تدفع نفسك through challenging times. احنا واخدين كلمة challenging. If you have chosen a course which you want to do rather than being told to do, you are much more likely to do well and succeed. يعني هو عايز يقول لك اختار حاجة انت بتحبها عشان تنجح فيها اكتر. نبدأ باراجراف كمان نتكلم عن فكرة تانية. We have technology in our side. التكنولوجيا هتساعدك. Thanks to the internet and powerful computer software, learning and gaining information is far more accessible. Accessible يعني أصبحت أسهل للوصول إليها. Technology has enabled the study to be flexible. You have better time management skills. Whether you realize it or not. أو الفريز دي أو التعبير ده مهم جدا، ممكن تستخدمه whether you realize it or not، يعني سواء أدركتها أم لم تدركها، يعني سواء عرفت أو ما عرفتش. Your time management skills are far better later in life than when you were younger. تمام. يبقى أنت بتتحسن معاك إدارة الوقت والمهارات كلما كبرت. You are more disciplined. أنت أكثر تنظيما. Look at what you have accomplished so far in life. هو ما زال بيعدد في المزايا بتاعت إنك أنت بتتعلم على كبر. Whether it has been graduation, a career, a family, you know what you can achieve. تمام كده. هنختم بقى أو نقرب من الختمة الكونكلوجن. يقول you have more support from your colleagues. Your fellow students are probably all in the same mind. ممكن أقول in the same age برضو عشان أشجعه. Your family realize the importance of your self-development. نختم بقى الكونكلوجن نقول finally if you show eagerness يعني حماسة. تمام. To learn after all، بعد كل ده your new skills will help you. طيب لاحظتوا بقى ان انا ركزت في الازمنه، ركزت في الاخطاء، ركزت في البانكتويشن، ركزت في المسافه البادئه في كل باراجراف، ركزت في الستارتنج او البيجيننج، وركزت في البادي صلب الموضوع اللي هو بنتكلم عن التفاصيل بتاعه الباراجراف بتاعي، وركزت في الكونكلوجن ان انا بتكلم عن الفكرة في النهاية او هعمل ايه في النهاية او كلمة كويسة في النهاية عشان اختم بيها my paragraph. تمام كده. يعني الباراجراف مش اسطمبة احنا بنكتبها، لا ده هو فكر، ده هو انت بتكون في الامتحان عندك تركيز معين، مش كل طالب هيكتب نفس الكلام، فانا بس بساعدك، انا بديلك tips how to write a good paragraph. نيجي بقى للترانسليشن. Number 5, translate into Arabic. Peace gives us a golden chance to carry out useful projects with the money spent on wars. يبقى نقول يعطينا السلام فرصة ذهبية لتنفيذ مشاريع مفيدة باستخدام المال الذي ينفق على الحروب. تمام. فرصة ذهبية بالانجليزي اسمها golden chance. a golden chance. كلمة تنفيذ لاحظ معايا هنا قال to carry out، لكي ننفذ.
فنترجمها في الأفضل في اللغة العربية لتنفيذ. تمام كده. with the money spent باستخدام المال. طبعا هنا المفروض relative clause بس احنا حذفناها اللي هو which was spent on words. تمام. احنا قلنا لما يكون في مبني مجهول بعد relative clause يجوز حذف relative clause مع الverb to be. يبقى which was spent هي spent يعني الذي، عشان انا اترجمها صح الذي ينفق اللي هي which was spent او which is spent على اسم مضارع يعني، فنحذف which is فتبقى spent on wars يعني على الحروب. Number 2, the press plays an important role in forming public awareness and an effective opinion in our country. هو بيقول إن الصحافة اللي the press تلعب دورا هاما في تشكيل الوعي العام، تشكيل الوعي العام اللي هو public awareness. وكلمة effective يعني مؤثر أو فعال، يبقى effective opinion يعني رأي فعال أو مؤثر، رأي فعال أو مؤثر in our country في بلدنا. B, translate one sentence only into English. احنا هنترجم الاثنين. واحد، تنشئ الحكومة مدن جديدة خارج القاهرة الكبرى لحل مشاكل الإسكان والمرور. هنا طبعا مش تنشئ الحكومة. تمام كده. يبقى هنقول the government establishes، تنشئ يعني establishes أو ممكن نقول sets up مدن جديدة new cities outside Cairo to solve the problems of. طبعا احنا هنحفظها على بعض. to solve the problem of يعني ايه؟ لحل مشاكل شيء. to solve the problems of housing الإسكان and traffic والمرور. رقم 2 بيقول العدالة هي إحدى القيم الأساسية الموجودة في كل النظم الاجتماعية. طبعا العدالة اللي هي justice تمام is one of the. طبعا هنقول القيم الأساسية، أساسية يعني main أو essential أو basic. values القيم الأساسية يبقى main values essential values basic values. والتي تتواجد أو الموجودة، شفت ترجمتها ازاي؟ يبقى that exist أو existing. تمام. احنا قلنا that exist، هنا ممكن نشيلها ونحط existing in all social systems او ممكن نقول social system اللي هي النظم الاجتماعية ممكن نخليها societies على طول social systems او societies. تمام كده. وبكده نكون خلصنا امتحان السودان 2019. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.